السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، النهاردة هنعمل مع بعض صينية الكنافة. ده كيلو كنافة جايبينه من السوق امبارح، حطيناه على الشبكة في التلاجة. هنقطعه دلوقتي لحتات صغيرة. ودلوقتي معانا ادي الشربات بتاع الكنافة، كوبايتين سكر على كوبايتين مية، ومعانا ليمونة هنعصرها عليه لما يبدأ يغلي. ودي السمنة بنسيحها عشان نقلبها في الكنافة بعد ما نقطعها. خليكم معايا نقطع الكنافة ونرجع مع بعض نكمل الصينية. دلوقتي حبيت اوريكم ان انا ازاي قطعت الكنافه. انا قطعتها بايه؟ بالمقص. بس انا لسه طبعا ما كملتش، انا قطعت شويه عشان اوريكم بتبقى عامله ازاي. تبقى كلها مقاس واحد حسب المقاس اللي انت عايزه تقصيه. طبعا احنا كلنا عندنا مقص في المطبخ بنستخدمه في كل الحاجات اللي احنا. في ناس بتقص بيه الخضار بتاع المحشي بدل ما تعمله بالسكينه، وفي ناس بتقص بيه الفراخ، في ناس بتعمل بيه السمك. وطبعا كل ما نعمل بيه اي وصفه بنغسله طبعا وبنسيبه لما نستخدمه في مره تانية. دلوقتي ما نقص الكنافه بالمقص بتبقى كلها مقاس واحد كده. بدل ما تقطعها بايدك بتبقى واحده طويله وواحده قصيره. فهنكمل مع بعض طبعا، لان مش هعرف اقص قدامكم عشان بصور وانا بقص الكنافه، فما ينفعش. خليكم معايا نخلصها وارجع لكم تاني. ودلوقتي كده قطعنا الكنافه زي ما قلنا لكم بالمقص، ما خدتش معانا ثواني. يعني بيسهل عليكي التقطيع والوقت برضو. دلوقتي احنا سيحنا السمنه اللي هننزل بيها، اللي هنفرك بيها كل الكنافه. بس قبل ما نحط السمنه معانا شويه سكر ناعمين هنرشهم على الكنافه. ده السكر دوت اللهم صل على النبي. سكر ناعم زي بتاع الكافيهات كده. كان عندي شويه استخدمهم لانه هو ابيض وناعم. هنقلبهم مع الكنافه كده. رشينا السكر على الكنافه، ومعانا هنا برضو شويه من جوز الهند. مش هنحطها في نص الصينيه، لا هنرشها على الكنافه كلها ونقلبها فيها. هما شويه صغيرين يعني. دلوقتي هنفرك الكنافه مع السكر ومع جوز الهند، وبعد كده هنرش عليها السمنه ونقلبها برضو نفس التقليبه، ونحضر الصينيه بتاعتنا. ما نخلصها اوريكم هنكمل مع بعض. دلوقتي هننزل بالسمنه، مش هننزلها كلها طبعا، شويه كده بس نغلف بيهم الكنافه، والباقي هنحطه في الصينيه اللي احنا هنرص فيها الكنافه. ودلوقتي بعد ما غلفنا الكنافه بالسمنه والسكر وجوز الهند، جبنا الصينيه بتاعتنا ودهناها بالسمنه اللي كانت فاضله معانا. هنرص الكنافه فيها ونفردها ونضغط عليها. المهم تضغط عليها كويس عشان تبقى متساويه بالصينيه، متبقاش حته عاليه وحته واطيه. النار تبقى ايه طايله الصينيه كلها. واحنا دلوقتي قبل ما نرص الصينيه على طول ولعنا الفرن عشان يسخن معانا. هندخلها على الشبكه في النص، وهنشغل طبعا المروحه عشان ايه الحراره تتوزع كلها مع الصينيه. خليكم معايا، هنرص الصينيه ونوريكم في الاخر واحنا بنحطها في الفرن. ودلوقتي رصينا الصينيه يعني حطينا فيها الكنافه وعملنا يعني ايه دوسنا عليها جامد عشان خاطر تبقى متساويه بالصينيه كلها، ما يبقاش حته عاليه وحته فاضيه ما فيهاش. دلوقتي هنرش على وش الصينيه شويه سمنه عشان لما ندخلها الفرن تتحمر من فوق ومن تحت. ما نحتاجش ان احنا نقلبها زي ما بنبقى نعملها على البوتاجاز من فوق، لازم نروح قلبينها عشان الوشين يتحمروا. دلوقتي هي تدخل الفرن، هنولع من تحت بس، ولما تاخد وش لو ما احمرتش في الفرن مع تشغيل المروحه هنولع الشوايه من فوق بس بعد ما نسويها من تحت. خليكم معايا، هندخلها في الفرن وهنشوف الشربات بتاعنا وصل لايه. دلوقتي احنا هناخد الصينيه ندخلها الفرن كده على الشبكه في النص، وهنسيبها هنتابعها طبعا، هنشوفها احمرت استوت. وخليكم معايا وهنكمل الصينيه مع. ودلوقتي طلعنا صينيه الكنافه اتحمرت من فوق ومن تحت وما قلبناهاش طبعا وما شغلناش الشوايه. والشربات اهو برد معانا، لازم يكون الشربات برد والكنافه سخنه. دلوقتي هنسقي الكنافه وهي سخنه، نسقيها بالشربات.
جربوها وان شاء الله تطلع ناجحة معاكم. ما تنسوش لايك للفيديو عشان اللايكات والاعجاب ده هو اللي بيرفع الفيديو، وتعليق حلو كده من حضراتكم على الوصفة، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. وكده سجينا الكنافة، هنغطيها طبعا عشان تطرى، وبعد كده هنقطعها. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.